يا صباح او مساء الفل عليكم على حسب التوقيت اللي بتشوفي فيه الفيديو. لو انت اول مرة تشوفي قناتي حطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهاردة احنا هنعمل مع بعض البيتزا. بنتي قررت هي تعملها بايديها، فخلتها من البداية تنخل الدقيق وتعمل هي كل حاجة بايديها عشان تفرح بالنتيجة في الاخر وتعرف ازاي هي عملت الحاجة من الاول للاخر. هنا احنا نخلنا الدقيق هنا كيلو ونص من الدقيق عشان انا عاملة صاجين وعاملة صينية. المقادير اللي احنا هنشوفها الكيلو ونص دقيق. طبعا نخلنا الدقيق وحطيت معايا ذرة ملح، وهحط معلقة من البصل بودر ومعلقة من الثوم البودر اللي هي معلقة الشاي. ومعايا معلقة كبيرة من السكر ومعلقتين من الخميرة، خميرة فورية، ومعلقتين من اللبن النيدو. وهحط معايا علبة زبادي تمن بتخلي العجينة معايا طرية جدا وجميلة. وهحط حوالي 3 معالق من الزيت. هبتدي بقى ان انا اقلب كل المكونات دي كده مع بعض، وهبتدي انزل عليها بالمية الفترة كده، لا هي ساقعة ولا سخنة، مية فترة خالص او اللبن. هنزل واحدة واحدة بالتدريج. انا سايباها هي بقى اللي تعجن كده بايديها عشان تتعلم، وانا بزود لها كل شوية شوية مية. هنفضل نلف كده في العجينة. لو انت بتخافي ولا مش عارفة امتى ان العجينة بتاعتك اتلمت، خليكي معايا واحدة واحدة وهتشوفي ازاي العجينة هتلم معانا بكل سهولة. هنفضل كده ان احنا في اتجاه واحد زي ما احنا، ونزود كل شوية شوية المية او شوية اللبن. هنا هي العجينة مسكت شوية في ايديها لان هي كانت بتعمل مقدار كوبايتين مثلا، فكان عندها فضول تعرف ازاي الكمية دي كلها هتعملها ازاي. وقلقت طبعا من العجينة مسكت في صوابعها وكده، فقلت لها استمري بس، كل ده هيخرج من ايدك العجين وهيخرج من البولة نفسها لما العجينة هتبتدي تلم معانا. ففضلت بقى متحمسة للحظة دي كده، ان هي عايزة تعرف العجينة هتسيب ايديها ولا لا. شايفين ابتدت اهي بصوابعها العجينة خلاص قربت انها تلم معايا. بالشكل ده كده. هنا بقى خلاص احنا كنا في الاواخر وخلاص العجينة هي هتلم معايا خالص، فببتدي احط زي معلقتين او 3 زيت عشان بيطريلي العجينة لما اجي بقى اشتغل فيها بعدين. بالشكل ده كده. بصوا هي طلعت العجينة، فبقت هنا فرحانة ان خلاص العجينة سابت ايديها وسابت البولة وبقت العجينة جاهزة معايا. شايفين هي بقت تطلعها، قلت لها مش بقولك استمري هتلاقيها طلعت معاكي. خلاص كده بقى بدهنها كده من فوق بالزيت وبغطيها بالاسترتش وهغطيها بقطعة قماشة واسيبها لحد ما تختمر. ومعايا هنا بقى الحشو بتاعي، معايا لانشون، معايا بسطرمة، معايا جبنة تركيا، جبنة شيدر، جبنة موتزاريلا، زيتون، بصل، فلفل، طماطم. ومعايا هنا معلقة توم. هنروح دلوقتي على البوتاجاز ونشوف هنعملها ازاي عشان نعمل الصوص بتاعنا الجميل اللي بيدي طعم للعجينة نفسها. حطيت كده شوية زيت وهحط معايا بقى معلقة الثوم الصغيرة تتشوح كده معايا، وزي ما هو ابيض هنزل عليه بقلب الطماطم اللي انا كنت بقطعها قطع دي، بينزل منها القلب بتاعها بحط عليه معلقتين من الصلصة. وهحط معايا نص معلقة من البصل بودر ونص معلقة من الثوم البودر، معلقة صغيرة، وشوية ملح وفلفل. وهحط معايا معلقة زعتر. الزعتر معايا اساسي هنا، بيدي ريحة وطعم للبيتزا وللصوص ده بطريقة جميلة جدا، يودي البيتزا في حتة تانية خالص. هنحط شوية مية ونسيبها كده تتسبك، زي معلقتين مية بس، ان انا اسبك كل الكلام ده مع بعض. طلعت معايا بالشكل ده. وهنا بقى العجينة بتاعتي كده بعد ما اختمرت ما شاء الله عليها، بصوا الجمال. طبعا يعني بقت الضعف واكتر كمان. هنبتدي بقى نخرج العجين بالشكل ده كده. رشيت شوية دقيق وشوية دقيق سميد، وهنبتدي بقى ان انا الم العجينة معايا واقسمها بالشكل ده.
انا عاملة صاجين وعاملة صينية. سبت بقى العجينة كده لمدة 10 دقايق ترتاح، وبعدين جبت الصاج اللي هفرد فيه العجينة وافرد بقى العجينة كده زي ما انتوا شايفين. بصوا بتتفرد معايا بكل سهولة جدا، مفيش اي حاجة، والعجينة معايا طرية. لو جيتي في مرة عملتي عجينة ولقيتيها انها ما بتتفردش معاكي او بتتفرد وبترجع تاني تكش كده تاني، سيبيها 10 دقايق وافرديها. احنا هنا عشان عجنين كويس ومخليين العجينة فيها زيت، الزيت بيساعد انها تبقى طرية وبتتفرد معايا بسهولة. بعد ما فردتها بالشوكة كده هعمل فتحات عشان تبقى العجينة بتاعتي هشة وما تبقاش مكتومة. دخلت الصاج كده لمدة 10 دقايق ياخد تشميعة كده من فوق، عشان انا عايزة العجينة بتاعتي تبقى من فوق مستوية قبل ما انزل الحشو من فوق. احنا مش هنسويها، ده هي يدوب 10 دقايق كده تبيض معايا العجينة. واجي بقى احط الصوص بتاعي ده، والصوص ده مهم جدا ان ده بيديني هي طعم البيتزا زي بتاعت بره بالظبط. ما ينفعش تحطي كده الحشو من فوق من غير الصوص ده، بالذات الزعتر بيدي طعم جامد جدا، وطعمها بتبقي زي كأنك جايباها من بره. دهنت بقى كده، هبتدي اوزع البصل. وطبعا لو مش عايزه تحطي بصل عادي خالص، ممكن الحشو اللي فوق ده بتاعك انت، الحاجه اللي انت بتحبيها ابتدي تضيفيها. عارفه اولادك بيحبوا ايه حطي. بنوزع كده كويس. حطيت البصل والطماطم واحط الفلفل. برضو خطوة الفلفل دي كويسة جدا، حتى لو عندكيش حد بيحبه بقطعه كده كبير شوية، عشان اللي مش عايزه بيشيله ويبقى ايه متشاف كمان لو في اطفال بالذات. احط بقى هنا اللانشو، اوزع كده يعني تحاولي انت توزعي في كل حتة في البيتزا عشان يبقى كله واخد من كل حاجة، يعني يبقى فيها البصل والطماطم والفلفل وزيتون، كل حاجتك تبقى متسوية كده على اقل من مالك. وزعي. هضيف بقى دلوقتي الزيتون، وطبعا انا مش هضيف الجبن دلوقتي غير لما ادخلها في الفرن وتقعد حوالي 10 دقايق كده. انا عايزه اسوي الحاجه اللي فوق، اسوي الطماطم واسوي الفلفل، كل حاجه بمرحله كده عشان كل حاجتي تطلع جميله وتطلعش العجينه معايا مكتومه. انا كده دخلتها في الفرن لمده 10 دقايق. هحس ان انا شميت ريحه اللانشون كده، وبعدين اضيف الجبن وادخلها تاني. هتشوفي معايا دلوقتي. هنا بقى بعمل الصاج التاني نفس الحكاية، بحط البصل، بحط الطماطم، وهحط الفلفل والزيتون، وهحط معايا هنا كان فيه بسطرمة هوزعها برضو بانتظام كده عشان لما ادخلها الفرن كل حاجة تستوي معايا. هنا بفك كده بس البسطرمة من بعض عشان انا عايزة كل حاجة تخش الفرن تاخد السوا بتاعها. الزيتون بحطه على الوش عشان ادخله في الفرن، وبعدين لما يخرج احط من فوقيه الجبنه، بتبقى شكلها حلو لما بتستوي ويكون فيه الزيتون ظاهر كده من على الوش، بيبقى شكلها جميل. هدخل بقى الصاج ده كده الفرن زي الاولاني واجيب التاني. بصوا اللانشو هنا شكله اختلف كده ازاي. هبتدي بقى اوزع دلوقتي الجبن. دي جبنه شيدر كده في الاول، اي جبن بقى عندك انت حباها حطيها، الجبن دي اختياري والحشو من فوق اختياري اللي انت عايزاه. حطيت هنا جبنه شيدر وفي جبنه رومي اللي هي الجبنه التركي، فكل حاجه ايه دي حاجتك انت بقى اللي انت عايزاه حطيه. وبعدين بحط الموتزاريلا كده، بوزع بانتظام وهدخلها تاخد وش معايا انها الجبن تسيح وكده. خلاص كل حاجه بقت جاهزه معايا. عبال ما اخلص كده وبحط الجبن من فوق، بيكون الصاج اللي انا دخلته فيه البسطرمه بيجهز معايا كده زي ما عملنا في ده. بعدين اخرجه واحط له الجبن وادخل انا ده مكانه. يعني انا كده ده كده جاهز اهو. هبتدي بقى ادخله الفرن. وادي الصاج اللي كان فيه البسطرمه. بصوا هو كل حاجه لسه 3/4 سوا اهو. هبتدي بقى ارش الجبن اللي انا عايزاها زي ما قلتلك. الجبن دي بقى اخر مرحله خالص. خلاص كده هبتدي بقى ايه عبال ما التاني يخلص والجبن بتاعتي تسيح وكل حاجه، هروح مدخله ده. بنوزع كده كويس عشان كل قطعة بنقطعوها زي ما قلنا يبقى فيها من كل حاجة احنا بنحطها. والجبنة الموتزاريلا بتبقى هي اخر حاجة من فوق بالشكل ده.
وده بقى الشكل النهائي كده بعد ما خلصنا. ما شاء الله، والريحة مش عايزة اقول لكم كانت عاملة ازاي، ما شاء الله. والعجينة كانت طرية وجميلة. اذا عجبك الفيديو حطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم.